لم يكن القتل والدمار فقط نصيب الشعب السوري من الحرب الهمجيه الاسديه التي فرضت عليه بل كان التهجير الداخلي والخارجي اضافه الى انتشار ظاهره المخيمات التي لم يعرفها السوريون سابقا حتى عندما استضافوا نازحي لبنان والعراق قبل عام 2010 الخيم هي قطعات من القماش لا تقي حر الصيف ولا برد الشتاء الا انها تاوي مئات الالاف من السوريين ممن حرموا من بيوتهم على اثر احتلالها او تهديمها من قبل الاله الاجراميه الاسديه السوريون في مخيمات الشمال المحرر مع كل اسف يكونون كل عام على موعد مع ظروف شتويه شديده جدا بسبب الامطار الغزيره والتي غالبا ما تجرف الخيم وتكون سببا في كارثه ومعاناه جديده تصيب الاهالي منذ يومين وجهت الهيئات المدنيه تحذيرات بشان وضع المخيمات التي بدات معاناتها بالفعل ليله الخميس الماضي التي شهدت امطارا غزيره جعلت الماء يجري في الشوارع في مدينه ادلب وغيرها طبعا جرى الماء في المدن المخدمه والمزوده بمصارف للمياه فكيف هو الوضع بالمخيمات المبنيه على اراض زراعيه موحله فريق منسقو استجابه سوريا قال ان عاصفه مطريه متوسطه الشده ضربت مناطق شمال غرب سوريا واثرت من جديد على مخيمات النازحين في المنطقه مع توسع الاضرار عن الهطولات المطريه السابقه ووثق الفريق تضرر اكثر من تسعه مخيمات مع استمرار عمليات احصاء الاضرار منها تضرر تسع وخمسين خيمه بشكل كامل اضافه الى دخول مياه الامطار الى سبعين خيمه اخرى في حين بلغ عدد الافراد المتضررين من العواصف الاخيره خلال الساعات الماضيه اكثر من ثلاثه الاف نسمه من ساكني المخيمات طبعا معاناه الاهالي في مخيمات الشمال السوري كان لها صدى على مواقع التواصل لا سيما تويتر فانس الافغاني قال فصل الشتاء المحبب لدى الكثير من الناس الا انه مكروه في المخيمات السوريه لما يحمله من معاناه الامطار التي تتساقط وتغرق الخيام. وايضا الطين يسيطر على الطرقات طوال فصل الشتاء واضاف انس اريدك ان تتخيل الان واحده من مئات المشاكل في الشمال السوري اما ادهم عبد الرحمن فقال ان اكثر من 2 مليون نازح يعيشون في المخيمات المتفرقه الممتده داخل الحدود السوريه، هذه المخيمات تتحول في الشتاء لمستنقعات طينيه يمزقها المطر ويسحبها السيل، والان في الصيف تتحول لتنور مستعر. كان الله في عون اهالينا في الشمال من سكان المخيمات واعانهم الله على هذه الايام سائلين المولى عز وجل ان يعجل بسقوط الطاغيه بشار الاسد ويعيد الجميع الى ديارهم سالمين غانمين عاجلا غير اجل تحيه لكم